بكم. أوقفت عناصر الشرطة القضائية التابعة للمفوضية الجهوية للأمن بمدينة أيت ملول يوم أمس السبت سيدة تبلغ من العمر 51 سنة، وذلك للاشتباه بتورطها في قضية تتعلق بانتحال صفة ومزاولة مهنة ينظمها القانون في ظروف من شأنها المس بالسلامة الصحية للمواطنين. وذكرت مصالح أمنية أن مصالحها كانت قد فتحت بحثاً قضائياً على خلفية شكاية تقدمت بها هيئة مهنية للأطباء تتهم المشتبه فيها بانتحال صفة طبيبة أسنان وإعداد عيادة طبية بمنزلها واستغلالها لإجراء العمليات الخاصة بعلاج وتقويم الأسنان دون التوفر على المؤهلات العلمية والتراخيص القانونية اللازمة لذلك. وأضافت المصادر أن الأبحاث والتحريات المنجزة في إطار هذه القضية أسفرت عن ضبط المعنية بالأمر وهي في حالة تلبس باستقبال زبائن بمنزلها، كما مكنت عملية التفتيش المنجزة بداخله من حجز مجموعة من المعدات الطبية وشبه الطبية التي يشتبه باستخدامها في مزاولة هذا النشاط الغير مرخص. وقد تم الاحتفاظ بالمشتبه فيها تحت تدبير الحراسة النظرية رهن إشارة البحث القضائي الذي يجري تحت إشراف النيابة العامة المختصة، وذلك للكشف عن جميع ظروف وملابسات وخلفيات هذه القضية، وكذا تحديد كافة الأفعال الإجرامية المنسوبة للمعنية بالأمر.